كان منها كمان الملوك زي تاج. يصور خلاص انت ما جاي يصور. صورت ابو شريك؟ ابعتوا. يلا تفضل يا ابو شريك، تفضل كل شيء تفضل. انا بديش اصور، انا متنازله لك. تسلموا تسلموا. طب بسكوت اللوتس شو علاقته باللوتس؟ شو في شيء هذا لجوا ابو استاذ خالد؟ من هنا لا مش صعب نفوت. شو يعني ابو الاستاذ خالد؟ كيف زبطت معي؟ إذا طلع.